بقيت انا غنصايبوا الورقة نتاع الرفيسه، المسمن تاع الرفيسه. ايوا وقلت نشاركو معاكم. Voilà، هنايا عندي 2 كيلو ديال الفينو وكيلو ونص ديال ال force. Voilà، ايوا هادشي اللي كاين. البنات غنديروا الملحة، وعندي هنا شوية الزعفران درتو في الماء تيتطلق، وغنديرو هنا في العجينة باش تجي لذيذه، d'accord؟ الا بغيتو ديروا حتى المروزيه تغربلوها مزيان وديروها هنا، راه كتجي العجينة تجي شاربه ليقامه، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين. غنعجنوها وغنبداو نورقو بالزيت. كدير الملحة الكافيه. Voilà بناتي، المهم هيا سميتها كتصايب في العجينه. هنا قطعناها غطيناها، après درنا ليها هكا، غنبداو نقطعو القياس هكا بالكاس، voilà، باش يمشي نفس القياس. يلا موقعنا ان شاء الله فاش نبداو نطيبو نوريكم واحد شويه، après نوريكم فاش نساليو باش ما نطولش عليكم في الفيديو، d'accord؟ خلوها ترتاح شويه، سدوا عليها باش ما يضربهاش البرد. ما كنديروش فيها الخميره. يعني كان هي سميتها حكيمة كطيب، كتورق في الرفيسه. هو هادشي اللي كاين. هنا انا ناصبه الكسكسو هو كيطيب. هو هادشي اللي كاين. يلا دوزو بخير بنات. ها هي الرفيسه كيفاش تجي، شفتوا الزعفران الشعرة كيبان فيها. هو هادشي اللي كاين البنات، كتجي رائعة وزوينه. هي في طور الانجاز، راه كملات، انتهاء ماشي الانجاز. هادشي اللي كاين، وراه ما كنكثروش الزيت. ها القرعة خدينا منها، voilà، في 2 كيلو القمح مع كيلو ونص ال force. شفتوا شحال تاع الزويته؟ ما ضيعناش بزاف. نمشيو نجروها بحال هكا باش نجرو هكا باش مابقاش لكم دوك الجناب معجنين، فهمتوا؟ وهنايا الكسكسو ديالنا حتى هو راه وجاد، والخضره كلشي طابت، donc نتسنى غير تسالي باش نسقيو ان شاء الله. ها صافي بدينا كنقطعو فيها. Voilà، هادشي اللي كاين. شوف كيفاش دايرة. كتجي مرقه وزوينه. كتجي مرقه وزوينه وناشفه من الزيوت، هذه اهم شيء. Voilà، هنايا قطعنا. يلا دوزو بخير البنات. كنديروا لها بحال هكذا، وحده فوق وحده، و après تلووها بحال هكا. احسن ما ديروا ليها المقص، هكا احسن. هادي احسن من المقص، المقص هكا يضيع على الوقت. صافي كتحيدوا هاد الجنب بحال هكا، صافي، وكتبداو نفس القياس كتبقاو غاديين بيه. يلا دوزو بخير. المهم ما كتقطعش بحال هادشي، بقي كتشد. السلام عليكم.